اهلا بكل متابعينا. هنعمل النهارده مع بعض وصفه سهله جدا وسريعه، مش هتاخد منك اي وقت واي مجهود، وفي نفس الوقت هتطلعي بنتيجه مبهره ان شاء الله. طبعا من غير ما اقول لكم انتوا عرفتوا خلاص ايه وصفتنا النهارده عن ايه. يلا بينا نبدا ونشوف هنعملها مع بعض ازاي. هنكون محتاجين كوبايتين جوز هند مبشور متوسط، لا ناعم قوي ولا خشن، 200 جرام حليب مكثف محلى، و50 جرام شوكولاته بيضاء. اول حاجه هنحط نص مقدار الحليب المكثف على الجوز الهند، وهننزل بمقدار الشوكولاته كله عليهم، وهنبتدي نخلطهم كويس جدا مع بعض. وبعد كده هنضيف باقي مقدار الحليب المكثف، ونبتدي نخلطهم تاني ونعجنهم بقى بايدينا عشان نتاكد ان الجوز الهند شرب من الشوكولاته والحليب كويس جدا، عشان ده اللي هيخليه يتماسك معانا. اول ما تحسي كده ان هو بدا يمسك معاكي يبقى كده تمام، ده اللي القوام اللي احنا عايزين نوصله. هتجيبي صينيه او طبق بايركس او اي حاجه تبقى مستطيله بس عندك، وتحطي عليها قطعه ورق زبده، وتبتدي تنزلي عليها بالخليط بتاع الجوز الهند، وتبتدي تفرديه زي ما انتوا شايفين كده. دي بتسهل، الطريقه دي بتسهل علينا انك انت لما نيجي نشكله. عايزه ما تعمليهاش وتبتدي تشكلي على طول اللي يريحك، بس دي بتكون اريح لك وفي نفس الوقت ما بتاخدش مننا وقت ولا مجهود. بعد كده هتدخليه يرتاح نص ساعه في التلاجة، وبعد كده نبتدي نشتغل فيه. ده كده لما طلع خلاص بنبتدي نقطعه قطعه، يعني انا المقدار ده عمل معايا 18 قطعه، وهنبتدي نشكلها وناخد ونعملها نفس شكل الشوكولاته الباونتي الجاهزه بتاعت بره. طبعا الشكل ده برضك حاجه ترجع لك انتي، بس احنا بنقول الفكره ان احنا بنحاول نعمل نفس الاشكال بتاعه الحاجات اللي بنشتريها جاهزه من بره، عشان ما نخليش الولاد يضطروا يشتروا الحاجات دي من بره. وخاصة جربي الطريقة دي جميلة جدا، والطعم هو واستحالة تفرقيه عن الشوكولاتة اللي بنشتريها من بره جاهزة. هنبتدي نعمل القطع كلها بنفس الشكل لغاية ما نخلص المقدار كله بتاعنا. ادي كده خلصنا المقدار بتاعنا كله، هنسيبها بردك ترتاح شوية في التلاجة عقبال ما نسيح الشوكولاتة خام اللي هنزين بيها الجوز الهند من بره. كده اللي سيحنا الشوكولاته وحطيت عليها شويه زيت، بحيث ان شويه الزيت دول بس حاجه بسيطه خالص بتديهم لمعه وبتديلها برضك سيلان زياده، وممكن تحط لها شويه يعني حاجه بسيطه زبده، يعني زبده او زيت اللي يريحك. وهنبتدي بقى ننزل بكل قطعه من الجوز الهند في الصوص الشوكولاته، ونغرقها من الناحيتين ونحطها على الشوكه، بحيث ننزل ونخبط على الطبق زي ما انتم شايفين كده، بحيث ننزل كل الزيادات من الشوكولاته عشان ما تبقاش زياده معانا. هنشتغل نفس المقدار كل اللي عندنا لغايه ما نخلصه. وزي ما انتم شايفين انا برجع تاني انزلها على ورق الزبده، وكل قطعه منفصله على التانية عشان تبرد والشوكولاته تمسك مع نفسها. هنسيبها عادي على الرخامه، لا هتضطري تدخليها التلاجة ولا غيره، هي يعني دقايق وهتلاقيها نشفت معاكي الشوكولاته وبقت تمام. هتبتدي ترصيها تاني ولو عندك اي زيادات من الجوانب بتشيليها عادي، والدنيا ما بتتبهدلش معاكي ولا اي حاجه. هتبتدي بقى ترصيها، وبنيجي بشوكه كده وننزلها في صوص الشوكولاته، ونمررها على قطع الشوكولاته، بحيث تديكي شكل كده من فوق الشوكولاته من فوق. وبتسيبيها بردك دقايق وهتلاقي الشوكولاته نشفت معاكي وهتبقى جاهزه على الاكل. كده الوصفه خلصت معانا. زي ما انتم شايفين سهله جدا سريعه، ما بتاخدش اي وقت واي مجهود، وبتعملي حاجه حلوه وكميه محترمه بالكوبايتين الجوز هند. وزي ما انتم شايفين منظرها تحفه من جوه، وطعمها اكتر من رائع، وصدقيني ما تفرقش حاجه عن اللي بره. جربوها وان شاء الله هتعجبكم. ولو كنتم لسه مشتركتوش في القناه يسعدني اشتراككم في القناه وتفعيل الجرس عشان توصلكم كل وصفاتنا. ونشوفكم في وصفه تانية قريب باذن الله.